السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نكمل سلسلة صور من حياة الصحابة. الحلقة الأولى كانت مقدمة عن السلسلة دي، الحلقة الثانية دي هتكون عن أول صحابي من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وإن شاء الله يا رب نكملها كلها. يعني لو ما قدرناش نكملها هنخليها على جزئين بس علشان ما تبقاش طويلة قوي يعني. المهم الحلقة الأولى دي إن شاء الله هتكون عن أول صحابي من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، وفي كل حلقة إن شاء الله هنقول ثلاث حاجات. أول حاجة هنعرف عن الصحابي اسمه وكنيته كده. الحاجة الثانية هنقول سبب إسلام الصحابي، والحاجة الثالثة هنقول قصة مؤثرة من حياة الصحابي ده إن شاء الله يعني. فحديثنا اليوم عن سيد من أسياد الأوس، وحديثنا اليوم عن من كان يلقب من بني قومه بالكامل. ويقال أن لقب الكامل كان من يحصل عليه يكون ماهرا في السباحة والرماية ويجيد الكتابة باللغة العربية، فكان هذا الصحابي فارسا ومتعلما. وحديثنا اليوم عن من كان يلقب بأبا يحيى. ويكفي هذا الصحابي أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: نعم الرجل أسيد بن الحضير. نعم، حديثنا اليوم عن سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه، الذي لقب فيما بعد بقارئ الملائكة، نظرا لقصة سنحكيها لاحقا إن شاء الله. فهذه كانت نبذة تعريفية بسيطة عن سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وأرضاه. والآن نأتي لسبب إسلام سيدنا أسيد. سبب إسلام سيدنا أسيد أنه عندما قدم سيدنا مصعب بن عمير من مكة إلى المدينة بأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم في أول بعثة تبشيرية عرفها الإسلام. من صاحب أول بعثة تبشيرية عرفها الإسلام هو سيدنا مصعب بن عمير. الحاجات دي نحاول نركز فيها وما ننساهاش. نتخيل مثلا اننا دخلنا الجنه ان شاء الله وقاعدين كده في جمع من الناس ومش عايزين نسيب النبي صلى الله عليه وسلم، قاعدين معاه، والنبي صلى الله عليه وسلم قال انا رايح. اكيد طبعا بيتوحش اصحابه وبيروح لهم زيارات يعني. بنتخيل مثلا يعني، وقال انا رايح لصاحب اول بعثه تبشيريه عرفها الاسلام. اللي هيعرف مين صاحب اول بعثه تبشيريه عرفها الاسلام هيجي معاي. تخيل انك مثلا انت مش عارف مين صاحب اول بعثه تبشيريه عرفها الاسلام، هتروح مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ اكيد مش هتروح يعني. فالحقيقه فاحنا نتخيل مثلا الحاجات اللي زي كده، وحبا في النبي صلى الله عليه وسلم وحبا في صحابته الكرام رضي الله عنهم اجمعين، احنا المفروض نعرف قصصهم عشان كده يعني. فنكمل قصتنا. فسيدنا مصعب بن عمير نزل عند مين؟ نزل في دار سيدنا أسعد بن زرارة رضي الله عنه وأرضاه. وكانت دار سيدنا أسعد بن زرارة هي منطلقا لبس دعوة الإسلام. فكان سيدنا مصعب بن عمير يدعو إلى الإسلام. يأتي سيدنا أسعد بن زرارة بأهله ومن حوله لسيدنا مصعب بن عمير. وسيدنا مصعب بن عمير كان واضح الحجة وكان جميل الكلام. فكانوا كل من يأتي إلى سيدنا مصعب بن عمير أو أغلب من يأتي إلى سيدنا مصعب بن عمير يسلم على يديه. فبعد ذلك خرج سيدنا أسعد بن زرارة بسيدنا مصعب بن عمير إلى أحد بساتين بني عبد الأشهل. وبني عبد الأشهل دول كانوا أهل سيدنا مين؟ سيدنا أسيد بن الحضير. والبستان ده كان فين؟ كان بجوار بيت سيدنا أسيد بن الحضير. المهم فراح قاعدين هناك. وللعلم بس أنه سيدنا أسعد بن زرارة كان من قبيلة الخزرج وليس من قبيلة الأوس. فراح سيدنا أسعد بن زرارة وهو وسيدنا مصعب بن عمير قاعدين في البستان، وحولهم مجموعة من الناس ويدعوهم إلى الإسلام سيدنا مصعب بن عمير. المهم دايما تلاقي في كل مكان وفي كل قبيلة تلاقي في واحد كده ما يقدرش يقعد على حاله، ما يقدرش يقعد هم ده. الواحد ده راح خد بعضه وراح تهرب وراح خد بعضه لمين؟ راح لسيدنا أسيد بن الحضير يقول له اللي بيحصل. المهم فاول ما راح هناك لقي مين مع سيدنا أسيد بن الحضير؟ لقى معاه سيدنا سعد بن معاذ. سيدنا سعد بن معاذ سيدنا أسيد بن الحضير كانوا من كبار قومه. المهم فراح لما حكى لهم وقال لهم انه اللي جايبه اللي خلاه يتجرأ ويعمل الكلام ده لازم يسخرهم. اللي خلاه يتجرأ ويعمل الكلام ده مين؟ سيدنا اسعد بن زرار. المهم راح سيدنا سعد بن معاذ كان يقرب لسيدنا اسعد بن زرار، كان ولد خالته. هما مش قبيله واحده، ده اوس وده خزرج بس كانوا اولاد خال. فراح سيدنا سعد بن معاذ قال لسيدنا أسيد بن الحضير والله إن لم يعني بالعربي كده لو ما رحتش يبقى أبوك ما خلفش فيك، بالبلد زي ما بنقولوها يعني. فراح سيدنا أسيد بن الحضير خدته الحمية وخد بعضه وراح. ما رضيش يروح ليه سيدنا سعد بن معاذ عشان كان سيدنا أسعد بن زرار ولد خالته. عندهم كان يعني نخوة العرب وكان عندهم دم زي ما بنقولوا يعني. فما رضيش يروح يحرج ولد خالته يعني، بسبب انه جاي سيدنا مصعب بن عمير في حمايه ولد خالته يعني. فما رضيش يحرج ولد خالته. راح بعت مين؟ سيدنا أسيد بن الحضير. فراح سيدنا أسيد بن الحضير وعيله هو وجاي مين؟ اول ما دخل البستان كده وعيله مين؟ وعيله سيدنا اسعد بن زراره. فراح همس لسيدنا مين؟ همس لسيدنا مصعب بن عمير.
قال له هذا كبير قومه وأرجحهم عقلا وأكملهم كمالا. يعني خلي بالك أنت لما تكلمه، خلي بالك أنت عارف هتكلم مين يعني. المهم سيدنا مصعب بن عمير كان فطن وذكي جدا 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 يعني. فلما وصل سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه إلى سيدنا أسعد بن زرارة وسيدنا مصعب بن عمير، فقال لهما ما جاء بكم إلى ديارنا، يعني ما كفكمش بيوتكم وجيني بيوتني، أو بالبلد كده طب إيه اللي جايبكم عنديني، خذوا بعضكم وتوكلوا أحسن. المهم راح سيدنا مصعب بن عمير صاحب العقل الفطن يعني، فراح قال له، ابتسم في وشه كده وراح قال له كيه، طب يا سيد ناسك ايه رايك لو قلت لك حاجه احسن من اللي انت بتقوله. المهم راح بص عليه كده سيدنا اسيد بن الحضير قال له طب قول. المهم قال له طب ايه رايك اقعد معاني واسمع كلامنا، لو عجبك كان بها، لو ما عجبك شيء هناخذ بعضنا ونتوكل ومش هنشوف وشنا ثاني. المهم راح سيدنا اسيد بن الحضير قال له ايه انصفت قول. راح قعد وسطيهم، وراح سيدنا مصعب بن عمير قاعد يشرح له حقيقة الإسلام، وقاعد يتلو عليه آيات من القرآن. فراح سيدنا أسيد بن الحضير قال له ما أجمل الذي تتلو، وما فيش أحلى من الكلام اللي بتقوله. طب اللي عايز يدخل الإسلام يعمل إيه؟ قال له يتطهر ويشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويصلي ركعتين. المهم ففعل ذلك سيدنا مين؟ سيدنا أسيد بن الحضير. وكانت هذه قصة إسلام سيدنا أسيد بن الحضير رضي الله عنه وارضاه. وكان هنا دخول فارس من فرسان العرب المرموقين إلى الإسلام رضي الله عن سيدنا أسيد بن الحضير إن شاء الله. وبعد كده هنخش في قصة من القصص الجميلة لسيدنا أسيد بن الحضير اللي أغلبنا عرفها، بس مش عارف القصة كانت لمين. فتقريبا الفيديو كده داخل في 7 دقائق، ومش هنزود الفيديو عن كده ان شاء الله. وباذن الله ان شاء الله لنا جزء ثاني من قصه سيدنا اسيد بن الحضير رضي الله عنه وعن الصحابه اجمعين ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.